السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناتي قناة ساسنيت. الوصفة ديالنا ديال اليوم هي بيتزا على شكل رولي. المنظر رائع ومذاق حتى هو رائع. بسم الله نبداو. كنحتاجو في العجينة ديال البيتزا الزيت البلدية 3 المعالق كبار، الزعتر شويه ديال الزعتر، خميرة فورية، الملح والدقيق 300 غرام 300 غرام ديال الدقيق او ما يعادل 3 د الكيسان كبار، ماء دافي لجمع العجين. بسم الله نبداو. العجينه ديالنا غتكون رطبه بزاف، العجينه المعتمده عندي رائعه. كندير الحفره الوسط، كندير الزيت العود، كندخل الزيت العود في الدقيق مزيان حتى كترمل. هاد الطريقه اللي كتخلي العجينه ديالي تكون رطبه بزاف، تكون هشيشه. خاصني ندخل مزيان الزيت في الدقيق حتى كيدخل مزيان. عاد كنضيف باقي المكونات، دخل الزيت مزيان في الدقيق كما كتشوفوا يترمل. من بعد غنضيف الخميره ذوبتها في الماء، ماء دافي، نضيف شويه ديال الملحه، الزعتر، ونبدا نجمع في العجينه ديالي. بسم الله. العجينه تكون رطبه، نزيد مازال شويه ديال الماء، جمعت العجينه ديالي. العجينه لينه كما كتشوفوا. دابا غنغطيها في السلوفان ولا نديرها فشي بلاستيكه واحد 10 دقائق ونرجع نكرسها. انا دابا غندير ليها السلوفان تكون بحال مدلوكه ولا كما قلت لكم شي بلاستيكه 10 دقائق. من بعد 10 دقائق هي العجينه ديالي ارتاحت، غنشكلها. شكلتها 2 كويرات، خرجت ليا رطبه كما كتشوفوا، رطبه بزاف دايره بحال مدلوكه بداك الطريقه. دابا غنسرح دهنت الطاوه ديالي بشويه ديال الزيت، غنسرح العجينه ديالي مزيان، نسرحها في الطاوه كلها تكون كبيره في الطاوه. من بعد نخليها تتخمر مره ثانيه ونتقبها بالفرشيط وندخلها الفران طيب نص طيبه صافي ونخرجوها. ها هي العجينه ديالي خرجتها من الفران. بالنسبه للصوص كنحتاجو طماطم مطحونه 4 الحبات، و قزبور ومعدنوس مكرطين، عندنا الملحه، شويه الملحه، عندنا التوابل، شويه البزار، شويه الخرقوم طبيعي، شويه ديال السكنجبير، و 2 بريقات ديال الرند او ورقه موسى، وعندنا فلفله حاره شويه قطعتها طرفات صغار بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الحار، وجوج تروس ديال الثومه قطعتهم على 2. كنزيدو وعندنا زيت ديال الطون كنزيدوها في الاخير باش لاصوص ديالنا تكون فيه نكهه ديال الطون. كنديرو ربيع، كنضيفو الملحه، كنديرو الدروس ديال الثومه، كنديرو ورق الرند،
ثم كنديروا الفلفله حاره مقطعه طريفات صغار، ثم كنضيفوا التوابل. غنخلطوا كلشي بالمعلقه ونديرو على النار يطيب حتى كطيب لينا لاصوص ديالنا مزيان، كتعقد شي شويه كطيب مزيان. ثم كنضيفوا ليها الزيت ديال الطون، نحركوه مزيان ونطفيو على النار. كتبقى ديك النكهه ديال الطون رائعه. بالنسبه للبيتزا اللي غنديروا لها الطون كتبقى فيه بهذه الطريقه، كتبقى فيه نكهه مجهده. صافي بعد ما طيب مزيان نزيدو عليه، نحركو مزيان ونطفيو عليه، وها لاصوص ديالنا واجد. العماره ديال البيتزا كنحتاجو فلفله خضراء مقطعه طريفات، شويه ديال البصله مقطعه صغيره، الزيتون مقطع، زعتر، شويه ديال الفرماج احمر، وشويه ديال الفرماج ديال الساندويتش انا قطعته هكا شرائح اختياري، والطون علبه ديال الطون ديال الزيت. الصوص ديالنا اللي وجدناه ها هو. دابا نبداو بسم الله نديرو الصوص ديالنا هو الاول. سرحت لاصوص. دابا غندير شويه ديال البصله على لاصوص، ونزيد الفلفله حتى هي، شويه ديال الفلفله. من بعد ندير الطون، ندير الطون ديالي كنفرتوه، دابا غندير الزيتون مقطع طريفات، دابا غنحك شويه ديال الزعتر، من بعد نضيف الجبن ديالي، ندير غير شويه حيت مازال غنخلي شويه للتزيين من الفوق، وندير هاد الشرائح اللي قطعتهم ديال فرماج ديال الساندويتش. كما كتشوفوا هو اختياري، الا متوفر الا ما متوفرش ماشي مشكل. دابا غنبدا نرولي في البيتزا ديالي على هاد الطريقه كما كتشوفوا، كتعطي منظر رائع في التقديم. ها هي دابا نبدا نقطعها بالسكين ديال المنشار. غنبدا نقطعها كما كتشوفوا 2 سنتيم تقريبا ديال السكين ديال المنشار. غير بالخاطر بالمهل. دابا قطعتها كلها، غنبدا نستفها في الطاوه
كما كتشوفوا. خاص العجينه تكون طابت غير نص طيبه باش تكون ساهله في التقطاع، حيت الا طيبه بزاف ولا تقرملات ولا شي حاجه غتشقق، غتكون صعيبه في التقطاع. باش تجي سهله خاص تكون العجينه نص طياب صافي، نفس الحجم، كلهم درت فيهم 2 سنتيم كما كتشوفوا. كتكون منظر رائع ومذاق رائع. ندير ليه شويه ديال الفرماج من الفوق، شويه غير كما كتشوفوا، شويه من الفوق تزيين، وندخلها الفران غير واحد 10 دقائق ولا على حسب الفران، ولا ربع ساعه صافي. تحمر شويه من الزيت ونخرجوها ويذوب لينا الفرماج صافي، واحد شويه ونخرجوها وبالصحه والراحه. خرجتها من الفران، زينتها على هاد الطريقه كما كتشوفوا، جاو رائعين. حتى داك الفرماج ديال الساندويتش اللي درت ليهم كما كتشوفوا كيخرج هكا من الجناب، كيجي بحال داك جبن موتزاريلا، كيجي خارج من الجناب كما كتشوفوا. كيجيو رائعين هائلين في المذاق. كنتمناو تجربوهم ان شاء الله، كنتمنى تجربوهم ان شاء الله، وبصحه وراحه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.